بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد كان فيما قبلكم من الأمم ناس محدثون، فإن يك في أمتي أحد فإنه عمر. رئيس الحفلة الموقر والحاضرون الكرام، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة صغيرة حول الموضوع سيرة سيدنا عمر فاروق رضي الله عنه. كان سيدنا عمر فاروق رضي الله عنه قبل الإسلام من الأبطال والشبان الذين كانوا أحزاء الصدر وصداع رأس للإسلام ونبيه عليه الصلاة والسلام، ولكن لم ينشب حتى حظي بقبول الإسلام من حسن الحظ وسعادة الجد، وإن خرج من البيت بعزم خبيث وإرادة فاسدة، وقد تأبت شره وهو قتل رسول الإسلام محمد العربي صلى الله عليه وسلم. ولكن الصياد أصبح صيدا فاعتنق الإسلام بعد الحضور في خدمة النبي صلى الله عليه وسلم بفضل دعائه، وصار سدان للكفر مكان الإسلام. كان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه يصلون في ذلك الوقت مختفين في بيوتهم أو في شعاب الجبال وأوديتها، ولكن بعد دخول سيدنا عمر فاروق رضي الله عنه في الإسلام طفق المسلمون يصلون في فناء الكعبة علانية ويعبدون الله جهرا. قد خير قبوله الإسلام باب الفتح والنجاح، فدخل به في قلوب الكفرة الرعب والجب، وأعطتهم الهزة والرعدة لأنه كان كالسيف المسلول في حق الباطل. أيها الحاضرون، قد استخلف سيدنا عمر فاروق رضي الله عنه بعد وفاة الخليفة الأول سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وقام بمسؤوليات الخلافة بأحسن وجه، فلعب دورا هاما مثاليا في عهده ينقطع عنه النذير في تاريخ العالم. وأتاح الله سبحانه وتعالى له مدة تليق لهذا العمل العظيم وتجدر لإنجاز هذا المشروع الخطير. وأتاح الله سبحانه وتعالى له مدة تليق لهذا العمل العظيم وتجدر لإنجاز هذا المشروع الخطير، فاتسع نطاق سلسلة الفتوحات في عهده، وتحقق الانتصار على بلاد كثيرة ودول بعيدة حتى جعلت ترفرف فيها راية الإسلام. أيها الحاضرون، كانت حياة سيدنا عمر فاروق رضي الله عنه حياة مثالية نستضيء بها في جميع نواحي الحياة، ولا نزال نستنير بها إلى يوم القيامة. فقد جمع القرآن في عهد الصديق برأيه، ونزلت آية قرآنية كثيرة بموافقته، وكان عارفا بالطبيعة النبوية من أجل ذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة: لو كان بعدي نبي لكان عمر. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.